بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا الأخ معاذ، ما شاء الله ربنا يبارك فيه ويديله الصحة. معاه عجلة بنيلي ألماني، ربنا يبارك له فيها يا رب. كان فيها أعطال ومشكلة في البطارية بتاعتها، والحمد لله عملنا له بطارية غيرها. وهو يقول لكم بقى انطباعه ورأيه في الأداء بتاع العجلة والشغل اللي اتعمل له. نسمعه مع بعض. اتفضل يا باشمهندس. السلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله يعني باشمهندس، ربنا يبارك لنا فيه وفي صحته. الله يبارك فيك. العجلة الحقيقة كنت مش متخيل أبدا إنها ترجع زي الأصلية بالظبط. العجلة ما شاء الله أداء ممتاز، تصليح ما شاء الله أكثر من رائع. حقيقي رجع لي العجلة بتاعتي زي جديدة. الحمد لله. انصحكم اي اعطال تبقى موجوده عندكم تدوها لذوي الخبره والامانه، ودي اهم. شكرا والسلام عليكم. الاستاذ معاذ بقى دلوقتي هيجرب العجله. هي العجلة دي يا جماعة بتمشي بالحساس اللي في البدال، ما بتمشيش لوحدها، ملهاش يد تسارع زي النظام بتاعنا. هي مجرد ما بتلمس البدال وتبدل شوية بتبدأ العجلة تتحرك وتاخد سرعتها مع نفسها، وبعد كده لما بتقف أو بتدوس على الفرامل بتفصل دايرة الكهرباء لوحدها اوتوماتيك.